قزاز وجعلك من اهل العلم. صلى على النبي. قول يا ابو محمود. الله وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. يا سيدنا. نعم نعم. الله اكبر عليك عليك. وتركتم ما بسم الله ما شاء الله. يا شيخ قعد. صلى على حضرة سيدنا النبي. نعم نعم يا مولانا نعم. وما لا معكم شفعاءكم الذين لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون وضل عليكم ما عم الحاج محمود. صلي على حضرة سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. يرضى عليك. يرضى عليك بالله يا شيخ. بسم الله ما شاء الله. يرضى عليك يا عم الحاج محمود. يرضى لكم الله يا سيدنا الله. ربنا يرضى عليك برضاه يا رب. نعم يا مولانا. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ذلكم الله
بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على حضرة سيدنا النبي ويشرح صدره. ما سمعنا هذه الرسالة بالصدور من 20 من رمضان. حضر عم توفيق. الله أن يرحم أمنا سهرة وزوجها الشيخ رمضان. آمين يا رب. تعالي ذلك تقدير العزيز العليم. إن الله يا شيخ. بس بدي ماشي من جد قول. محمود. اللهم صل على حضرة سيدنا النبي. الله يا شيخ. يزيدك ربنا. يفتح عليك. نور عليك. الله يزيدك يا شيخ محمود. الله. كمان يا شيخ.
نعم يا سيدنا نعم. ربنا يزيدك يا رب ان شاء الله. نعم. جل جلاله. يا سيدنا. جل جلاله يا سيدنا. صل على النبي. عليك يا سيدنا النبي عليك. صلى الله عليه وسلم. جلاله يا سيدنا الله. يرضى عليك. نعم يا سيدنا نعم. وحدوه. الله. الله. صل على النبي. الله لا اله الا الله. الله يا سيدنا. نعم يا مولانا. نعم يا مولانا نعم. وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. الله. الله الله يا سيدنا. الله اكبر.